الكاهن رفع إيده لفوق وأعلن: شموا، شموا. شموا وصل من 4000 سنة قدام الهرم الأكبر، وقبل ما العالم يعرف التقويم والمواعيد اللي إحنا بنمشي عليها دلوقتي، كان الكاهن المصري بيقف قدام الهرم، بس ما كانش بيبص على الحجر، كان عينه على الشمس، مستني اللحظة اللي الشمس تخبط فيها قمة الهرم بالضبط، وتكسر السما نصين، نص نور ونص ظل. وفي اللحظة دي كان بيعلن بصوت عالي: شموا، شموا وصل. يعني الدنيا بتصحى، وساعة الشتا بتلم هدومها وماشية، والنيل بيستعد يرجع تاني ويروي الأرض العطشانة. وفي نفس الوقت ده كان في عيلة من الفراعنة ما كانوش بياكلوا خلاص، دول كانوا بيعملوا طقوس تملى أمل. كانوا بيجمعوا البيض مش عشان فطار، لأ، كانوا بيقعدوا يرسموا عليها لوحات بيكتبوا عليها أحلامهم في هدوء الليل. كانوا بيكتبوا أمانيهم على قشر البيض، دعوة لابن صالح، أو محصول يملى البيت خير، أو حتى بيت هادي ومطمن. ويحطوا البيت في سلال خوص ويعلقوه في فروع الشجر، مستنيين أول شعاع شمس يبارك أحلامهم دي. ومع أول ضوء ينزلوا كلهم على ضفاف النيل، شايلين معاهم الفسيخ، السمك المملح بملح الأرض، علشان يشكروا النهر اللي مديهم حياة، وماسكين في إيديهم البصل الأخضر بريحته القوية علشان يطردوا أي ضلمة أو هم فاضل من السنة اللي فاتت. الزمن عدّى، تيجان وقعت وأديان جديدة دخلت والمعابد سكتت، بس المصريين ما نسيوش شموه. ولمّا مصر بقت قلب العالم القبطي، العيد لقى له بيت جديد، وعلشان الفرحة ما بتسيبش حد، اتربط بيوم الاتنين اللي بعد حد القيامة بالضبط، والاسم اتطوّر من شِمّو الفرعوني لشُم إنسيم بالقبطي، لحد ما بقى الاسم اللي بنحبه شم النسيم. بقى هو اليوم اللي بنشم فيه النسمة مش بس في صدورنا، لأ دي في روحنا كمان. النهارده لو مشيت في شوارع القاهرة أو على كورنيش أسوان يوم الاتنين، أنت مش بس بتتمشى في يوم أجازة، أنت بتشوف معجزة استمرار، بتشوف أب مصري بيقشّر بيضة ملونة لبنته بالضبط زي ما عمل أب في منف من 4000 سنة، بتشم ريحة السمك المملح، الفسيخ اللي بتفكّرنا بزمان. الريحة اللي لسه مالية هوا مصر من أيام الملك خوفو. شم النسيم مش مجرد عيد، ده الخيط اللي أوله ماسكه طفل أسمر جميل لابس لبس فرعوني جنب مسلة، وآخره طفل خمري لابس جينز وتي شيرت وفي إيده موبايل. ده اليوم اللي كل مصري فيه مهما كان بيؤمن بإيه أو جاي منين بيقف يشم النسيم ويقول للعالم: إحنا لسه هنا، والربيع وهوا المحروسة لسه حاضننا ومدفينا. كل سنة وانتم طيبين.